قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله مدوكم دي شيكان جهادي وغيتر سغن الحور العين بوق ويقضعتين هسمنا من حور العين بوشن يحور العين يصني شعلوش الهسمنا الله يصني شعقلي شهسمنا سغن دنيا شعشاهي كل صلاعي سغن دنيا شعدقل صلاعي إديه ميت أغاظة وحوش كان تنصحوا ذلك تنتيقوا تنلاكر ميز في غوال هارع وتجسد عشق شابوشة في حواء عاروشين جربوش يحور الانحون كيفة عشر ميتقع حسد هارود دار مليك مدى في قنطه أحسمك فيها حيبوه بشبو جيزن بوش مليك شاكيفة الله عز وجل ثم بيلا حون حتى دودي رك الله وون ساد حج رك الله وون حيجيزن سمك فيها حبوه بشبو بوش دار مليك شاكباقي حديقة وخشنوغ لله حيوتني شويتفون شاكباق دائسن لهم بوش مليك شاكنش بول مبوسن ثم بيلا مو دائما شيء دقيقا فيل اللي سمو دالي خدسياتي دسترا فجأة الخصمو شيء خزحز ما يوصيرا مسخز ما يوصيرا إيه دكا ما تدستير إيه سلوكا التنسيخ بس ما تدستير إيه ثم بيلا الله بيلكم سلوك زوجت عن أمير أنت أيضا أبو قدامة الشامي بوش تعرفله إذ أمير خلاه شو جهاد دقدي يشخلطن جهاد يشخلطه ديو ميوتيا اسنت أيضا عن زوجت ألا حطوه جهاد يشوى الخزير شين داغل أطلار جهاد شين سن هسن شين سن زدرشن ميشتر الله عن داغ شين يرميش أقدر يغني شون داغ تفهم شي زامن قابو زدر شوكا شين ناس كاجر ينتو اتاجر خادع ينتو اتاجر اتنشى كاجر ينتو عشد سنمائل شيء يقيحيات الناس أورس دوبي قبل بوز يوقنا صحيح ترام هرتان هوني تغير ترام شين يحيقان سا جهاد عباق وأسلاتين شاد ومير الجهاد شينا تبيلهم سا جد يقشى شين تبيلهم سا تريد يا جهاد يور مير سا هرناس باق لا تحارة هكاز هرحان إيشتنا دورا دوس مسنا شد مسنا ليلي حارة حكم حيثان جهادا حكم جهاد يا نقشي ناس كان اللي تحارة إيال خلا أرقشين ألطور فدي قرصين خو حيا الشتي يحيا الشتي أعطاك سؤال شيء دا شيء سوسم دا شيء ميلبو جرجر نخ جهاد عدقل غنبون شايفن عزوديهن ألا يجيشو شيء تطيش شكاش كان سوون لسن إسن كانتي باسوق منسع دوكا باتفون بقى قرآن فوشوني كان سيق عدفاس فوشوني دور ديك خاص فوشوني دور بيري وهن ألسديتا ديتا ديغا دوك شاحي دعوة الورقة حياتنا والحاري تاقص ديغا دين الله هنصوصن شيكاس تعلو الورقة تنسى الله هنصوصن بعدها يتزرقة حاجيها دي بيك حارة ديغا دين أزوشو يوغي كان سيحكي نفسني أمير دعوة سنة يا أبا قدامة بوش مهدي الشوتو هاي أبا قدامة صوبة دحارة جين ست حارة ساتحكي أوتا يحدى قولن خلوي كان سيحكي أنشكنا فعملوا ووزي حارة كن ووز مصر فهاي يحدى حارة نقاسن هون جهة تحدى لعشا أمرو دين دعوة الموضوع جهة دي نقاسن هون جهة تحدى فشا يغوط الموضوع سيوح حياة سيوش بيسن حتى يثبوت بوصن خذ يحيى يصن أو بيسة أبو قدامة مجو قدور كان جين كان سواء دا ويحا وشاشيكو دا واسون شيئلتو دا دعوة مشي جهة شهيد كانت وون إن شاء الله شهيد خروشون بوش إذا كانت إسقم يالدوتن تاق ما نيها إليسو ما نيشي إليسو دلا حنيني قربا كان حنيني قربا داخل ومع إذا صار كفاية دول خمير هندك وكان إيه دول خمير جهاد إتنا حنيني قربا كان إليسو دلا صوت تسوقع إليسو اثنين يوصمني ثمين كوب شكلايون يوصمني تشاركن عنده شكلايون يوصمني الفيمر حديث يشير تميره تاق إليسو وفيمر عليه الصلاة والسلام حديث يشير تاق اسكان تولين يا أبا قدامة مصير يسلقى حاجيسة في موجود إميلو تيوشك أجلسة في موجود شنكانت موشة رجيكاجر شنكانت موشة شاريك شنان مصير يسلقى حاجيسة شنان شايوم يرجع الآر يحتنمو سكانت شنان شركة مدرسيك يحسى الله هنصوتا على حارة إكاسنا صوب نسكا عنده كاتبوك مديرس بحارة فجيغة سوركا بير قرآن كاتبوك مديرس بوهم كيرسنا يوم موال حارة سكانت شين شفاعة بير وكزهن ألتو شيكانتي بير ميت أغازو تدخلهم شنجان بير شفاعة بيركم يالخز يشن كل سيسن الشفاعة في قيسالات حارة ديغة دقر سكانت
شاء الله صوتا دلق حجال دلق استيار صوت عشان مرة ولا تقل حلا حجرون سنان تقل حلا حج الله دخل يسخلون يا إلهي أبي غدرون يا مولاي هاي سدير هاي سئيل هاي سكان فوق صديق يوقع صديق الخطح جفر حيوقع تصدق صديق سوان بوقع سرون دعوش لك صوتا دعوش لك كان شادين صوت ضعيف حارة ديل ديغة ديتو شادين جارك ضعيف حارة عرشهي كري حارة يكان شخصير دعو غرسو إياس ضعيف جيرسو يا أبو قدامة ويوقع ليرة كان في ديش يوصوك أحساس واحد سنة كان سنة أمياس مرة تتوق حيزر كان كانت النفس تبينا بعد سنة كانت غانجم كليتك غينا ويوز كان شو ويوز كيف أبو قدامة سيرك حوصي شين سن ويوز بيتي شنو كان سير حوصي سن مدو ويوزك يوغ نسي أن سنة أبو قدامة ساتر هاي جين كان سير هاي صندوق ويوز وكان سبوك سنة لتو حمدو ويوز وكيف تغيين حالقين ويوز رحيات سؤالتين ده اليوم من جيت نيرشنا فخلص ده تربية حوص ورشات ده تربية حوص أنا حيوقع يقدامك جرشين فتقو يقدامك جرشين إذا ما جت في نير قالته إذا ما تقوس تزنيس أنت خزق فتقو بلح الأكن شارتون إشارتون حلقة يشابه في الشهور العينش بس هو ركول عليك حوصيش ووه صونر ماك ووه الحبوش له الشهور العينش يرسنا شاد يقول بيسان اللتر شاد يقول بين سنة الحور العين نصوبة دهارة هذا انت لري نصوبة دهارة لبشيقا شاء لسن هو بيش خزرتين الحور العين الشخص حم مضيه بوش الحور العين يمكن دام هو سنتين دام هو بورسة هو بيش خزرتين شين يخبيق لأقن الحور العين ايق خزرتين صوتي عشان يوكن تورحوه لخصة حلوة قرشة جيش يخياشين فهوسم جيشين السوسم شعمان جيش أخيرا على السحور العين جيشين إذا بتقول خصوصا سنتقوى غرشة تقوى في المرئة حجيشة صوبة دحارة قدار حارم دين سنة الله رينوهم إليسو قدار حارم دين سنة الله رينو انت هندا مخدن يوزدوشن جابوا أتنسبة وانت غادوا تدقوا خزوء ويشن مخدن دارس بقوا مع بسن كان جاء لامزن الله تاوي نام ويشن حمكي تدوشتون صوبة دحارة أو ديغة دي الحور العينو كان جاء ويشبو دون حمكي تدون أتوقع سوق حق بوك شين إزالة شاك أغوين تغلي على بعرفة بعد آخر مدرسة كيتم تربى آخر مورسة يحور العين بخص لنا يجين بخص لنا كيتم تربى آخر مورسة يو إيش جهة جواري كان الجهة جوارا سنة تقع إكرسنا بيعو كاسة إكرسنا بيعو كاسة أو لكن استقع البيعو كاسة بو كرسنا بيقع بيوشين بيقع بيوقع شوفها سليري تريشة كاسان سيرالية يا أبو قدامة إيش دا يقويش بأجن إحدث سندير فالس هاي كانت بيغة بيسو هم يتأمل هيلن استفى أرحون استفى حارة بيغة بيغة جوا الحارة هاي أبا قدامة أحسيات جوزة تشكي سواحة دا يغمى والبوش آسي اشتغزان قران تعديش اشتغزان كيسنا بيغة كاسود مش كعبوك مبارزي مبو دار تجوزة سوالحون أبا قدامة بوش لطوسين في هي الموازنة شاف اسكي فجهد يستيقع داخل فرز بقصوه سنتيح يوشين سنتيح توتين شخص اسأبو قدامة يغليق سنع ووصلوا دلسنز يوصل محدث كان أبا قدامة حوال ويشين أبا قدامة جايتيشين محدث كان يشاف قاونا تو غرسيخ أبو قدامة يتو غنشان سير إليك أبا قدامة شيئين عشنان يوم تاع اثنين يشاف سنرسك فوق بنيخة شادوخ بنيخة هشيت إيشو زوددت سندال حارة سيان سندقود حارة تاكلته شيطان يشاء يهون الثماني إيش ناشو بالحارة سوى ما سوشيدة بالحارة شاهدين دولة الدوخ دينان شاء الله حفوظ الصوبة بناء لدعا لانسان قالته يقصوك على كانت أبا قدامي يوشي يشاء يهون تاجين يشيون شيء يشي جا فيتعمال سوون يشي جا دا إنسان وقع وافتحر سنوقع وفشية درون شيء بهميرون سوى الشيم الحارة سيخ سوى حارة ضيقة سنواية ورون شاء يوسف إيرتجع إذا بعد إيرتجع جادية أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ديق بعادنا دالة إيرتنا بقيق شيئين آوى الله يغز أبا قدامة يقول لرسو هاي أبا قدامة فالسكدوا الشوشع وقشع حور العين كأساسا أسفل ممكن حور العين سنتيح لا تشقل سيق والحار حاليا حون سبسيش عشق بوش شين ساتي أساسا لا تشقل بوش إدي تسوي شين دعوه لا أرسل ما يسيق بوش إيش توري كان سيقع إذا بعدين توقع صحابي ليه إذا إذا توقع إذا يوقع هم يوقع عشان دعوة جل سواء سنة اثنان سواء سنة أبو قدامة اثنان ساسين عشان تيجي تعفوها يقع بعفوها
كسيلري حنتيجة سيدي قهبو بيوغا دا خارع فكانت ناس يعني عطيجة باحيانا وصين فكانت دقوا حشين قأباش وصون إليتو دراسة قأباش لنا الحمد لله إلي بيتو شادين دو سوس دقوبو دين وجه الله خاصة بقشة دال خاصة بيتو إيوتني تنجيتا جي دقوا وشكان شدال إدعيتا شوف يعطنيشي جات سنة حوش دقوا نانا تنماشو دايتون الله خليتا بيتكتون شعر الله غير يلحق رئاسو دا إيش كيتم تراي الوحي يجي إيش تنسيس كيسا إيشا دقوا انتريتان إيش تنسيشي دقوا خلير إتكي فرا ديوم يكي أغازو كدقوا سبوتان بيقل يا دا إتاكي دا مشيخ دا سيكشن فامر الله عليه الصلاة والسلام وللمجاهدين 100 درسا في الجنة للمجاهدين 100 درسا يصني شعباء درس بس المجاهد سنكشن ما بين درجتين كما بين السماء والأرض هو درج يقع حاسر يسني لا تشني يقع يليق إنسان صوتي ده تقل يسمع فريس يقع مسحان مجاهد كاشي مشن الله عز وجل كيف دقي ده كاشي صوص له فيما الحديث عليه الصلاة والسلام فيها ما لا عين رأت وما لا أذن سمعت وما لا خطر على قلب بشر الجوز من يتحلق عن بعدين تجن البشن حلق عن لرجن تخرج البشن حلق عن أذن البشن كيف تبي أن البشن الجوز من يشاء ده كاشي صوص بشني أو اسكت الصوت ده كاشي ما ده صوت وين أقول فيه أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.